Salut يا جماعة، نحب نحكي لكم حكاية صارت لي قبيلة شوية في JCC. انا توا في ال direct، نحب العباد الكل تبارتاجيها الفيديو هذايا، وانا déjà مانيش باش نسكت، باش نشكي بها. لالا مريم شعبان هذايا قاعدة حسيلو، انا قاعدة في الصف الثاني متاع JCC وهي قاعدة في الصف je sais pas يا الثالثة يا الثانية زادة. حبيت اخر حاجة، معناتها اخر السهرية كرموا ما نعرفش شكون، ça y est معناتها نشوف في عادل امام باش يقوم. انا بطبيعتي زادة قايمه، تعديت من معناتها منين الناس الكل خارجه تبعتهم. قبل ما نقوم وكل ريتو عادل امام وشافني معناتها من بعيد، وقلت له هكا معناتها انا نحب نعمل تصويره معاك. قال لي ايجا، معناتها من بعيد معناتها مشيت. كان متربي على الاخر، وقف لي مسكين، سلم عليا. قلت له انا مريم من تونس، قال لي منورة. وحتى ولده زاده قال لي يعطيني تليفونك توا نصورك معاه. قلت له ليه، باش نعمل سيلفي. حسيلو اخي تلمت برشا عباد والناس الكل ولاو يحبوا يتصوروا مع عادل امام، وخاضت القدام برشا، معناتها الناس الكل قاموا وحب معناتها ça y est تلمت على عادل امام وعملتش التصويره خاطر ça y est مهمشوني ولي ورايا برشا عباد وكل. حسيلو خرجت، جاني منعرفش انا هي من les chaînes حبوا يعملوا معي interview، عملت interview. قاعدة نعمل في interview، تخرج للا مريم شعبان، معناتها نعاود مريم شعبان ولا بن شعبان، شدتني هكا من كتفي، جيت مدت وجهها في الكاميرا وانا déjà معناتها نعمل في interview. قالت لي انت لالا ما تحشمش تمد في وجهك وتعمل في سيلفي، ناس قاعدة وانت تعمل في سيلفي مع عادل امام. والله انا ما نحشمش، انا خذيت الاذن من عند عادل امام وقال لي ايجا وما تقلقش عادل امام من اصله. انت اللي طالعه على البوديوم، على المسرح، وتمد في خليقتك وتمد في وجهك بنسيفتك، وانت اصلا اسمك ما تقالش وما قالكش اطلع، باش توري لبستك، باش توري فازاتك، باش تولي ريقك، باش تعمل ال buzz. لقيت عباد داخله ما صوروكش ولا ما عملتش ال buzz ولا ما لفتش حتى انتباه، ولقيت الناس الكل يتصوروا والناس الكل لفتوا الانتباه، كان انت قعدت طافيه. حبيت تعمل ال buzz وتطلع على الركح وحبيت تمد وجهك و même pas قلت حاجة معناتها مفيدة intéressante. معناتها شنو تحبيت توصل؟ معناتها تمد الفتشاطة متاعك. انت وحدة يا مريم بن شعبان مريضة معقدة، مختلة ذهنيا، على ذاك ما نجحتش حتى علاقتك الزوجية ودايرة برجال متاع الرجال معرسة. تحب نخرج لك دوسياتك وخنارك؟ وانت تعرف مع شكون طايحة توا، مع وحدة معروفة وفنانة كبيرة برشا طيحت لها براجلها. وهذايا ال message نحب الناس الكل توصلوا، خاطر انا كلمت l'avocat متاعي و déjà باش نرفع بها قضية وباش نوريها كيفاش تجي مع اسيادها، نشريك ونثنيك. اللي هي قالت شكوني هذيا، وحده نكره ما عمرها ما كانت ممثله. انا ممثلة وكان عجبك ومشيت لل JCC ومش حاجة كبيرة راهو. وحاجه اخرى، انا مانيش قاعدة للفن باش يعيشني ولا يوكلني ولا يلبسني، بحياة راس بابا نعيش princesse. كان نحب نحل انا ام قناة ونحل انا ومخي. معناتها انت يا للا اللي جاية من ورا البلايك يا معقده، نقولها لك معقدة ومريضه ومختله ذهنيا، وحياتك ماهيش ناجحة خاطر بالغيره متاعك والشلال متاعك. نحب نقول لك اي نعم، مريم بن مولاهم ممثلة ومانيش نكرة. انت اللي نكرة، مادة وجهك في ال interview وتعيط قولهم ما تسكروش الكاميرا، تخليه وتخليه وتعيط على كبر صوتك والناس تتفرج فيك والناس الكل خليوك، الناس الكل قالوا قعرة ملا قعرة. وانا هزيت روحي قسيت على ال interview وهزيت روحي ومشيت، خليتك كل كلبة كلبة، اي نعم، تنبح وحدك هاو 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 بلا بلا بلا، وما حسبتكش وما عبرتكش. انا الناس الكل قالوا لي vraiment انت classe وعرفت كيفاش تعمل. اما انا توا باش نولي نجاوبك، مادام انا توا مانيش قدام العباد خاطر برستيجي وقدري وبنت بن مولاهم. معناتها انت فما فرق بين شعبان وبن مولاهم، بن مولاهم اللي يشريوك ويثنيوك واسمي. اسمي موجود، معناتها فهمت، عنا سلالة. اما انت توا انا نجم نجاوبك، وشد روحك شنو باش يصير لك والشكاية باش تتقدم، وانت بالذات باش نوريك مريم بن ملام شنو باش تعمل لك. يا تفشى يا شو باش نقول لك، اكثر من تفشى تفشى، فهمت؟ ونحب نقول لك حاجه، موتو فاتفيتو، انا الملكه. ما وصلت سلمت على الزعيم وما خطفتش تصويره، اما سلمت عليه. واي وحده تتمنى باش تسلم على الزعيم عادل امام، واي وحده تتمنى بالحق يحكي معه يقول لها انت زي القمر. وحمد لله حتى كي ما صورتش وما خطفتش التصويره، اما انا اللي حبيت وصلت له وصلت له. OK لالا مريم شعبان، donc شد عندك قدرك، وما زلت الضرب باش تلقاه من عندي انا، ونتقابلوا.